في الدنيا هذه راح تلاقى بزاف ناس، كل واحد وش راح يعلمك. المليح راح يعلمك تبعد على الغلط وتقرب من الصحيح، والدوني راح يعلمك الدرس بصح حتى يخليك تعاني. راح تلاقيك بناس تبكيك، واحدة أخرى تمسح دموعك. راح تلاقيك بناس تتخلى عليك في أول مشكل، وناس توقف معاك من نهار الأول. ناس تصفق لك تطلع بيك، وناس غير تطيح تعفس عليك. ناس دير لهم كلش، تصبر معاهم وعلى جالهم وتسمح فيك، وناس تقبلك بيك بعيوبك وتحبك. ناس وقفت معاها وعاشرتها سنين وهي بالخير jamais تقر، وناس عرفتها البارح صدقوا أكتر من صحاب 10 السنين، توقف معاك بلا ما تهدر. راح تلاقيك بناس تحسد وتغير، وناس تحب لك الخير. هنا لازم تعاود تراجع حسابات، تشوف شكون تخلي في حياتك وشكون تخرجوا منها. ما نعرف تخير.